أزول، وقت الحرارة وكنحتاجو glace. جيبي كمية من ال fraise مجمد من قبل، ديريه في ال hachoir وزيدي ليه ملعقة كبيرة ديال الحامض. زيدي ليه 2 معلقات كبار ديال نيسلي او حليب مركز محلى او لا حتى 2 معالق ديال العسل. خلطي كلشي مزيان على دفعات. وهانتي تحصلتي على glace بارد ومنعش، واهم حاجة انه صحي. سلامه.